تلك هي هولندا التي ستعاني كبقية الدول الأوروبية من أزمة الطاقة خلال فصل الشتاء، ولكن هولندا تلك يمكنها صنع الفارق، وفي ذات الوقت ستخاطر بحياتها إذا قررت ذلك. هنا وبالتحديد في منطقة غرونينغن الهولندية يوجد واحد من أكبر حقول الغاز، لا بل هو أكبر احتياطي للغاز في القارة الأوروبية كلها بقيمة تصل إلى $1 تريليون. ومع هذا لا يخرج منه ما يكفي للقارة التي قد تعاني الويلات، فإذا خرج الغاز اهتزت الأرض، وإذا اهتزت ستخسر هولندا سكانها وستكون أمام سيناريو أكثر مأساوية. حيرة تراود الهولنديين اليوم، هل نخوض المعركة الأخيرة أم نتقبل شتاء قارسا مثل البقية؟ حقل غرونينغن ثروة مرعبة. حكاية الغاز في هولندا بدأت في العام 1947، وذلك عندما اجتمعت شركة شيل الهولندية وإكسون موبيل الأمريكية بهدف التنقيب عن النفط والغاز في المنطقة. وبالفعل نجحت عمليات التنقيب المشتركة سريعاً، فتمكنت الشركتان وبعد تأسيس شركة NAM من إنتاج الغاز لأول مرة في العام 1948، وذلك في حقول صغيرة بمدينة كوفوردون. لكن اللحظة الأهم كانت في العام 1959، وذلك باكتشاف الكنز الحقيقي، وهو حقل غرونينغن قرب سلوتشتيرن في هولندا. المراجعة الأولى للحقل كشفت عن احتياطي قدر ب60 مليار متر مكعب، وارتفعت الأرقام مع كل مراجعة حتى وصلت إلى 2800 مليار متر مكعب. بدأ إنتاج الغاز من الحقل للمرة الأولى في العام 1963، ووقعت الاحتياطيات فيه على عمق يتراوح بين 266 و 3200 متر، وضم أكثر من 250 بئر إنتاج موزعة في 22 موقعاً. لكن الفارق بالحقل أن الغاز فيه كان يحتوي على نسبة عالية من النيتروجين بلغت 14%، وكمية أقل من الطاقة مقارنة بباقي حقول الغاز. لذلك لجأت هولندا لتصنيع أجهزة مناسبة لذلك النوع من الغاز. وبحلول عام 1963 بدأ الإنتاج، وأصبح حقل غرونينغن ينتج 75% من احتياجات هولندا السنوية. ومع مرور السنوات رفعت الحكومة كمية الغاز المستخرج خصوصاً في سبعينيات القرن الماضي، وذلك بالمرتبة الأولى لدعم الاقتصاد الذي شهد تطوراً كبيراً بفضل الحقل. وباتت دول مثل بلجيكا وألمانيا وفرنسا تعتمد عليه بشكل رئيسي، ثم تحول إلى مصدر رئيسي للغاز في القارة الأوروبية، ووصلت ذروة الإنتاج في العام 1976 بإنتاج 88 مليار متر مكعب. لكنها خفضت الإنتاج تدريجياً بعد ذلك، خصوصاً بعد انقضاء أزمة النفط وخروج اتفاقات لمنع استخدام الطاقة النووية، والتي كانت تخشى هولندا أن تكون بديلاً عن النفط في المستقبل. عادت حينها الحكومة الهولندية لتستخدم كميات من الغاز المنتج، كما عملت على موازنة الطلب للخارج، لكنها في ذات الوقت أبقت الإنتاج متوازناً بين الحقول، وركزت على الحقول الصغيرة، وذلك للمحافظة على الاحتياطي الأكبر قدر المستطاع. مع حلول العام 2000 بدأ الإنتاج بالارتفاع من جديد، خصوصاً من الحقل الكبير. ومع مرور السنوات بدأت تظهر مشكلة كبيرة أمام الهولنديين قد تعني انهيار مدن ووفيات بالآلاف. في 16 من أغسطس من العام 2012 كانت هولندا على موعد مع الصدمة. زلزال بقوة 3.6 درجة على مقياس ريختر ضرب منطقة الحقل، وأدى لتدمير الكثير من المباني والطرقات، وعرض حياة السكان للخطر. الزلزال جاء بعد سلسلة من الزلازل الأقل شدة والتي بدأت منذ العام 1991، لكن الحكومة اعتقدت حينها أنها طبيعية نتيجة الاستخراج. لكن ذلك الزلزال أعاد الحسابات لنقطة الصفر من جديد، حيث دفع هولندا لوضع خطط جديدة لخفض استخراج واستهلاك الغاز.
إذا أثبتت الأبحاث أن الإنتاج من حقل غرونينغن بشكل كبير يتسبب بحدوث زلازل مستمرة تؤثر على المنطقة بالكامل، ومع أواخر العام 2016 ارتفع نشاط الزلازل من جديد في المنطقة ليتم خفض الإنتاج من 24 مليار متر مكعب إلى 21.6 مليار. وبعدها بسنتين طالبت الأبحاث بخفض الإنتاج إلى 12 مليار متر مكعب سنويا فقط، حيث شهدت المنطقة زلزالا جديدا حينها. ورغم خفض الإنتاج وأخذ كل الاحتياطات، لكن ذلك لم يفلح. في العام 2019 ضرب المنطقة زلزال قوي آخر لتقرر الحكومة الهولندية خفض الإنتاج بشكل كبير، وذلك تمهيدا لإغلاق الحقل بشكل نهائي في العام 2022. لكن أمرا ما تغير اليوم، ولم يعد من الممكن إغلاق ذلك الحقل في هذا الوقت الحرج. اندلعت الحرب بين أوكرانيا وروسيا، ووقعت أوروبا في أزمة الطاقة. عقوبات أوروبية فرضت على روسيا منذ انطلاق الحرب، وكان رد موسكو عليها من خلال الغاز بالطبع. رفع للأسعار ثم إيقاف للتصدير، ومعها محاولات أوروبية للتخلص من الاعتماد على روسيا في مجال الطاقة. فحقل غرونينغن الهولندي، وفي ظل ما حدث له في آخر السنوات، أعطى المجال الأكبر لروسيا لتسيطر على السوق الأوروبية. ففي السابق كان الحقل يمد أوروبا ب10% من احتياجاتها قبل الخفض، وذلك دون احتساب استهلاك هولندا بالكامل. لكن بعد التخفيض وصلت حصة روسيا من استهلاك أوروبا لأكثر من 40%، لتجعلها المتحكمة بشكل شبه كامل في ملف الطاقة بالقارة. لكن اليوم تعود المطالبات والضغط على هولندا لرفع الإنتاج من الحقل، رفع قد يسبب الكثير من المخاطر للسكان والمنطقة، وهو أمر تراه هولندا اليوم مستحيلا وصعبا للغاية. فرغم المطالبات والضغط الكبير، لم تتخذ حتى اليوم أي قرار نهائي بشأن تعزيز الإنتاج، وأكدت مرارا أنها يمكنها الاستمرار في الاستخراج لعامين فقط، وذلك في حالة الحاجة لتعبئة المخزون الاحتياطي ليس إلا. وزير التعدين الهولندي هانس فيلبريف قال في لقاء مع وكالة بلومبيرغ إنه من الخطر الاستمرار في الإنتاج بعد العام الحالي، لكن لا يمكن لهولندا أن تتجاهل المعاناة التي تعيشها بعض المناطق في أوروبا، مؤكدا أن الأزمة قد تجبرهم على اتخاذ قرار حاسم. إلا أنه أكد أن الحقل قد يسبب الكثير من المشاكل المتعلقة بالسلامة، خصوصا أن الاستخراج من الحقل يواجهه رفض شعبي كبير في المنطقة التي يتواجد فيها، حيث يقول العديد من السكان إن الحكومة تكسب المال وهم يخسرون منازلهم وأراضيهم، كما أنها لم تعوضهم كما يجب أن يكون عند حدوث الزلزال في الماضي. وتلك معضلة أكبر من الموافقة أو الرفض على رفع الإنتاج من الحقل. فإذا قررت هولندا رفع الإنتاج، حتما ستواجه المنطقة زلازل من جديد، وحينها ستلاقي الحكومة غضبا وسخطا شعبيا يفتح في وجهها مشكلة جديدة أكبر. إلا أن الأوروبيين يرون أن الحل بيد هولندا وحقلها الضخم، وأنها إذا أرادت إنقاذ القارة من مقصلة القيصر الروسي فعليها اتخاذ ذلك القرار بسرعة كبيرة، خصوصا أن الحقل يضم حاليا 450 مليار متر مكعب من الاحتياطات المتاحة للاستخدام، وهي كمية كافية لكل قارة أوروبا لمدة عام كامل، عام تجد فيه الدول الأوروبية فرصة للبحث عن البديل، أو على الأقل التقاط الأنفاس لإيجاد الحل. لكن هولندا ترى فيه عاما طويلا متعبا وشاقا قد يسبب لها الدمار والألم، وقد تخرج خاسرة على الرغم من كونها ستستلم مليارات الدولارات بدلا من أن تذهب لروسيا. واقع يقول إن أوروبا تفكر بالدفء الآن بأي ثمن ممكن، حتى لو كان ذلك بالتضحية بإحدى الدول. لكن القرار يبقى بيد هولندا التي عانت في السابق قبل أن يصل إنتاجها لهذا الحد الكبير الذي تطالب فيه أوروبا، وحتما ستكون معاناتها أكبر إذا ما اتخذت قرار الرعب بالنسبة لسكان المنطقة.